بعض الناس قد يوتر ثم بعد وتره يطرأ عليه إرادة للصلاة، فماذا يفعل؟ قال أهل العلم فيها 4 صور. الصورة الأولى قالوا أن يصلي بعدها شفعا كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بعدها شفعا وهذا هو الأتم. الصورة الثانية أن ينقض الوتر، بمعنى أن يصلي وترا ثانيا ثم يصلي شفع ثم يصلي وترا ثالثا، وهذه وردت عن بعض الصحابة ولكن كبار الصحابة لم يكونوا يفعلون ذلك، ولذا فإن هذه الصورة فيها ما فيها عند بعض أهل العلم لكن يقولون إنها تجوز، وهذه مأخوذة من قول النبي صلى الله عليه وسلم لا وتران في ليلة، أخذوا بمنطوقها ولم يأخذوا بمفهومها فقالوا لا وتران لكن يصلح أن تكون 3، فمفهوم العدد ليس حجة مطلق. الحالة الثالثة أن يصلي وترا ثانيا بعده، فيصلي الوتر الأول ثم يصلي شفع ثم يصلي بعده وتر، فقالوا ليس هو الأفضل لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه وقال لا وتران في ليلة، فيكون داخلا في النهي. إذن عندنا 3 صور. الرابعة متعلقة بمن صلى الوتر مع الجماعة وليست محلها هنا.